الروجيا فاصلة شريطة. اليوم جينا السوق الجملة الخضر والفواكه بالكاليتوس. عطيني شو هنايا الروجيا هذوك تاع مولاها. لا لا، هنا دوك نبداو حنايا هايدا. نعيشوا مع الناس اللي راهي تخدم بالشريطه، يعني ترفد الخضرة والفاكهه بالشريطه. صح، وهي كيفاش تمشي الخدمة لهنايا؟ انا تمشي غير بالشغل contact، غير بالتليفون، غير بالمعرفة. فيها بزاف، تبان لي ثقيلة والي. فيها بزاف. قلت لي ماشي مقبلة. سهلة، ماشي سهلة. تتوسخ، يصراو لك بزاف صوالح، mais الحمد لله نقولوا رزق حلال هكذا. الحمد والي. لله نجيبوها بالحلال.